اللي قال caméra cachée الشعبي ما تصراشي، يجي يسهر معانا بالضحك يطيح مغاشي. عملناها للشيوخة واحد ما راح مفاشي، واحد طاح في الميزان دارو مهول ما رقدشي. la maquilleuse ما تعمها فتش جي سقسي، هذاك وليد الدي جي. اسمع هذا ما نشوف ولا شي صح شيخ غير تبسم علينا ما تزعفشي، نيتنا غير نضحكو هادي caméra cachée. اللي قال caméra cachée الشعبي ما تصراشي، يجي يسهر معانا بالضحك يطيح مغاشي، بالضحك يطيح مغاشي. صح شيخ الله يسلمك خويا. الله الله ربي يحفظكم. Vraiment خلويتنا شيخ ديك ربي يهنيك. الصح. صح يا جماعة دقيقة تشوف. اوه ضيف اليوم الشيخ جهيد بروينة. ماشي كاع ما نعاودوش كاع la partie تاليه. الشيخ راهو عيان وراح نزيدو نعيوه. سمحوا لنا جماعة الشيخ راحت لنا la partie تاليه. صح خلاص انت الهدي ما حكمناش، الهدي ما حكمناش. نجيب لك تشرب كاس ماء. Oui bien sûr. راك واجد؟ راكم واجدين جماعة؟ ها؟ انا واجدين؟ ايه واجدين. هيا attention 3 2 1 top. يا رسول الله انت الحبيب، حبيب قلبي، اتجسني يا سيدي مرسول المرسل. الله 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 حس كبير يا اخو، راكو دايرين خو. ما تقولوا عجوزه مريضه، ما تقولوا شيخ كبير، ما تقولوا الجيران وكذا، وحدكم في الارض. اخويا اسمح لنا يا خويا العزيز. لا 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 راهم جيران قدامكم خو، والله العظيم غير والله العظيم مليحة. الجار زدم زدمه واعرة والشيخ ما راهو فاهم فيها والو. يا وكان عبادهم كبار خويا، قاعدين هذا الوقت انتم مع السنيترا. نغلقوا خو. ها؟ نغلقوا. إيه ما على باليش انا ماذا بيا وكتدوا حسكم وتروحوا منا خو، هادو جيران. وقيلا قاصلك بها مشاعرك يا شيخ. كيف هذا تقربيع déjà خو؟ صلي على الله يرحم لك شوابي. كيفاش تقربيع خويا؟ راهو فن هذا تقربيع هذا يا خو. لا لا الناس راهم كبار خو قاعدين خو. لا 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 لا. وهادي واش قلت فيها شيخ؟ لا لا تقربيع. مانيش معاك فيها. الله يرحم لك شوابي. تقربيع خو هذا حس كبير خو. هذا راه خويا، هذا راه قصيد. لو كان كش ما كاين كلمات ماشي ملاح. ودي خلينا يرحم بابك مع حكايتك هدايا والله العظيم. ريح دوك تفهم. كيف نريح يا خويا؟ علاش نريح؟ تريح والله غير تريح والله وراك. علاش تحلب بصح؟ راني ريحت يا خويا. اسمع يا خو، ما تقول له ريح انا ما نكملش. انا ما نكملش والله العظيم غير لا لا ما نكملش، انا نقربع يا خو. نقدروا باللي يا ودي الله يرحم لك شوية، الله يرحم لك شوية. كي زدت قابلته لي سير ما نغنيش. ما تقول لي والو يا خو، تقربيع احنا نقربعوا يا خو، تقربيع ولو يضربوا فينا. لا انا في دارنا هنايا. بينا نخسروا كاع واش خدمنا. ايه صح صح. واحد سمعني. نعم؟ واحد سمعني نغني. يا خويا والله تزيد تكرهني يا خو. انا كحلف لي انا كحلف لي يا خو. ريح. انا ما نسمعش خو. الله يرحم لك شوية. ماشي خمسة حاجة. الله يرحم لك شوية. نعاودوها يا جماعة. الله يرحم لك الشوابين حبيبي. الله يرحم لك الشوابين خويا. هاي نغنوا له سير انا كل حصان. اخو نعاودوها شيخ. الشيخ راهو يحاوز في الجار بطريقة غير مباشرة. والله العظيم يا اخو تمتموا نروحوا يا اخو. ياك جماعة اسمح لنا الشيخ مسح فينا. معليش صح. يا رسول الله انت الحبيب. الشيخ راهو مزروب وقيلا طاح في الشبكة. نبداو جماعة. نبداو. 3 2 1 top. يا رسول الله انت الحبيب، حبيب قلبي، لا تجسني يا سيدي رسول المرسل. الله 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 يا مولاي. عبالك ما سامحني يا اخو. ما كان حتى شهر، ما كان حتى عفسه اللي نقدر نغني دوكا والله. يا سعدك يا الطرش. ايه على بالي يا سعدك يا الطرش، صح ولا غلط؟ خلينا tranquille. والله صح يا سعدك يا الطرش، c'est vrai صح. تهنينا له او راح. صاي جماعة كنخدموا. خليوها قبل ما زيد دير لك فريوها على قلبك الشيخ. ودوك ما تخلونيش نروح. activé الحكاية هذه دائما activé وباش روح. هاي معليش، هاي هاي هاي. Attention c'est bon شيخ، c'est bon شيخ. Attention. استنى. نسيت. Attention. اي اي اي. Silence. 3 2 1 top. يا رسول الله انت الحبيب، حبيب قلبي. يا مولاي يا مولانا يا انا يا اخو غنيت انا معلول خلاص. انا هو اللي يحب يرجعني يا اخو. يا شرب لاتاي وروح بعد تحت. اسمع يا اخو، يا اخو انا وليد حومه. اسمع اسمع يا اخو، اسمع اسمع. الهاشمي انا وليد رومبالي رانا كاع. الله يبارك خو، شنو راح ندير لك كي روندفالي بعدها وليد رومبالي. انا ولاد حومه يا اخو. واش راح ندير لك انا اخو؟ يا بصح شو تخبط كاع، خليهم تشوكا معاهم. اخو دير ما خلينا نتاعك يرقد يا اخو، خلينا نسجل يا اخو. عباك لو كان شوف يا اخو، اسمع انا نقول لك، لو كان هاد المقنين يزيد يسمعني يتبوله، ما يزيدش كاع يغني. تلفتها له كاع يعني parce que تبوله لك يا اخو، راقي له الحميصه. انا نقول لك غير كان يسمع عمر الزاهي، هذا كان يسمع الشيخ كتر له الحميصه يولي زغرت خو. انا نقول لك يا ودي هذا تشوكا من la voix ديالي يا خو، هذا sinon دوك يموت لك هنايا. هذا عنده mélodie، انت ما سمعتش mélodie كاع، يا mélodie ما سمعتهاش. يا اخو اسمع، خليه يقعد نكملوا هذه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلينا نروح. معليش اقعد والله نغني لك ليك spécial. خلاص اقعد دوك يا اخو نغني لك spécial ليك، اقعد. انا شنو يا اخو، انا معليش نغني لك والله حبيبي حبيبي ما خلوانيش والو. معليش اقعد يا سيدي دوك نغني لك ونخلويك. ما تغني ليش خو، علاش تغني لي؟ ما تغني ليش باردة، علاش الرياح؟ شيخنا طاح صح في الشبكة. واش راك حاب نغني لك واقيل باش تسخن؟ نكملوا هذه هذه تالي ومن بعد. يا خويا عندي résistance في الدار نحب نجيبها لك. عندي résistance في الدار نحب نجيبها لك، ولا الغناء هذا بارد دير électricité وتسخن. لا لا خويا ريح tranquille يا خو دوكا، خلينا نكملوا هذه يا رسول الله. هذا عنده mélodie، انت ما كاش mélodie خو، ما سمعت والو، سمعت كربيع والله العظيم. الشيخ ظهر ماشي ساهل. عطينا الطوب خلينا نكملوا هذه الله. اخويا يا خو دير كي يرقد يا خو، دير خلينا نسجلوا. يا ودي شد البوكا تاعك خو والله العظيم، ريحك مليح انت. ها؟ سي محمد واش راح ندير له انا خو؟ هو اللي جينا انا بالحاس خو، جيت réclamer على الحاس تقول لي انا جيت. شحال خدمنا في القصبة وشحال خدمنا في باب جديد، يا خو هذا شعبي يا خو، هذا شعبي، وشحال خدمنا في les quartiers populaires. ما خدمتش خو، هامنيك اللي خدموا صح. بلا الكرسي صح، خدمة ميرود صح، كوستو. يا خو في دالتي جيت انت ولا كيفاش؟ انا خو في دالتي جيت يا خو. ماشي في دالتك، انا ما نعرفكش، انا جابني الحس تربيع العجايز في الديور خو. خلاص الدعوة ماهيش من هذوك، راهم العجايز مساكنهم من هم الدنيا. روح واش من هم الدنيا خو، سير قاعدة في راقده في المطرح تقول لي انت يا والله درنا الحس تاعكم، انا نهضر معاك يا خو. انت واش تخدم هنايا؟ انت واش تخدم هنا خو؟ عساس عس علينا. لا لا خو ما تهضرش معايا انت، يهضر معايا. Bien sûr يهضر معايا، انا نهضر مع الشيخ دروك. لا حول ولا قوة الا بالله. ما تقلقش ما تقلقش ما تقلقش. راك نايض. لا لا ما انا هنا اليوم ما يجوز حتى واحد غير انا سكارة فيه. يعطيك الصحة الشيخ. كاينه حاجة واش خو؟ باش نتفاهموا. جلست معنا في caméra cachée. قول لي ما جبت، قول لي ما جبت نحويتكم، قول لي ما جبتكش وصوتي ما والو، حياتي كاع وانا نخدم فيه يا خو. والله غير طيحناك في الشبكة يا شيخ، ما شبعناش من صوتك وقوالبك الخفاف. لا في النيتا قادي. صحة شيخ. كاع surtout اسماعيل. اسماعيل انت انا تمول دربوكه، انت حالتك حاله ندخل فيه. شيخ هذا كوميديا ماشي جار. على بالي باش نتفاهموا. دوك باين الحكاية باللي خدمنا الشعبي. اللهم امين يا اخو، الله يهنيك الله يهنيك. شيخ انا ال calme تاعك هذاك فاش كنت تخمم شو كتب على réaction كاش كانت يا خويا نوض نضربو. ما فيها حتى تخمم، حنا هكذا on est pas agressif، on est pas. oui. كيف كنت نستنى بعدا كي جبت لي المقنعين، انا باك شحال بوليت من المقنعين بصوتي. ربي يحفظكم يا اخويا. والله شرفتنا. وهذا شرف لي اني معكم. رمضانكم مبارك ان شاء الله، نصوموا بالصحة والهنا ويصيبنا بخير، وان شاء الله البلاد تكون بخير وعلى خير، وتلاقي الجماعات وتلاقي voilà. واش نزيد نقول لك، على بالك حنا les artistes ما نهضروش بزاف، حنا نأديو plus que نهضروا. حنا الرسالة تاعنا هي نأديو والناس تفهمنا. يعطيك الصحة، ربي يحفظكم. merci comédien، merci beaucoup، ربي يحفظكم. اللي قال caméra cachée الشعبي ما تصراشي، يجي يسهر معانا بالضحك يطيح مغاشي. عملناها للشيوخة واحد ما راح مفاشي، واحد طاح في الميزان جرو مهول ما رقدشي. la maquilleuse ما دعمها شلوندا جي سقسي، هذاك وليد الدي جي. اسمع هذا ما نشوفو. صح شيخ غير تبسم علينا ما تزعفشي، نيتنا غير نضحكو هادي caméra cachée. اللي قال caméra cachée الشعبي ما تصراشي، يجي يسهر معانا بالضحك يطيح مغاشي، بالضحك يطيح مغاشي. صح شيخ.